فيينا عام 1833 قام البلجيكي جوزيف بليتو والنمساوي زايمون ستانفر باختراع الفانتاسكوب، وهو جهاز بسيط لعرض الرسوم المتحركة. يحتوي هذا الجهاز على قرص مرسوم عليه سلسلة من الصور، وعند دوران القرص حول مركزه تظهر حركة الصور فتحدث إحساسا بصريا بصورة متحركة. وبعد عام واحد فقط، عام 1934 اخترع ويليام جورج هورنر الزيوتروب، وهو جهاز يعمل بنفس مبادئ الفانتاسكوب تقريبا. الاختلاف الوحيد أنه جهاز أسطواني يدور ليعرض سلسلة من الصور مرسومة على محيطه الداخلي، تصنع عند رؤيتها من إحدى فتحاته الخارجية صورة متحركة. وفي برمنغهام عام 1868 ظهر اختراع جديد هو الفليب بوك، أي الكتاب المتقلب. سجلت براءة الاختراع باسم جون بارنز لينيت، على الرغم من أن المخترع الحقيقي هو شخص فرنسي يدعى بيير هوبير ديفين. عام 1877 في فرنسا اخترع مدرس علوم يدعى تشارلز إيمير رينو البراكسينسكوب، وكان أول جهاز يعرض الرسوم المتحركة على شاشة. كان يشبه الزيوتروب إلى حد كبير، ولكن تم استبدال فتحات الرؤية الجانبية الضيقة بمرايا في المنتصف، مما يسمح بالرؤية بشكل أفضل. طور رينو جهازه لاحقا إلى جهاز سمي ثياتر أوبتيك، يسمح بعرض الرسوم المتحركة في مسرح عن طريق الإسقاط الضوئي. وفي عام 1892 قام بعرض أول فيلم رسوم متحركة للعامة، كان يتكون من 500 إطار بما يعادل 15 دقيقة. بلغ عدد من حضروا هذه العروض 500 ألف شخص. لاحقا عام 1900 تم تسجيل أول محاولة لفيلم رسوم متحركة اسمه The Enchanted Drawing، أي الرسم المسحور، وأخرجه الإنجلو أمريكي جيمس ستورت بلاكتون، والذي قام بعد 6 سنوات في عام 1906 بإخراج أول فيلم كرتوني كامل، وهو فيلم Humorous Faces of Funny Faces، أي أطوار فكاهية لوجوه طريفة. لذلك يعتبر ستورت الأب المؤسس للرسوم المتحركة الأمريكية. طريقة صنع هذا الفيلم اعتمدت على رسم المشاهد على لوح والتقاط صور لها وتعديلها يدويا. أما في أوروبا قام الفرنسي إيميل كول بصنع أول فيلم رسوم متحركة هناك عام 1908، كان اسمه فانتاسميكوري، أي الأوهام، وكان هذا النوع من الأفلام يظهر بخلفية سوداء نتيجة رسم كل إطار على حدة ثم وضعه على الشريط السينمائي. بعد ذلك بنى رسام الكاريكاتير والصحفي الأمريكي وينسور ماكاي على تجارب من سبقوا، وقام بجمع فريق من الرسامين لصنع رسوم متحركة أكثر حيوية وتتمتع بتفاصيل أكثر، ونجح في إخراج 3 أفلام كرتونية ناجحة، وهي ليتل نيمو أو نيمو الصغير عام 1911، جيرتي ذا ديناصور أو الديناصور جيرتي عام 1914، وفيلم Sinking of the Lusitania غرق لوسيتينيا عام 1918. اعتمد ماكاي في أفلامه مبدأ شبيها بالفليب بوك، حيث قام برسم كل لقطة على ورقة منفصلة. أيضا في عام 1914 افتتح جون راندولف براي في مدينة نيويورك شركة لإنتاج الرسوم المتحركة، وحصل إيرل هارد أحد موظفي براي على براءة اختراع تقنية السليولويد، وهي التقنية التي أحدثت ثورة في طريقة إنشاء الرسوم المتحركة. تعتمد التقنية على رسم خلفية ثابتة للمشهد ورسم الصور المتحركة على أوراق السليولويد الشفاف لتوليد تسلسل الصور. أنتجت الشركة فيلم كولونيل هيزا لاير القصير على هذا المبدأ عام 1915، ومنذ ذلك العام بدأت السينما الأمريكية بإنتاج العديد من المجموعات المتسلسلة لأفلام الرسوم المتحركة. بعض شخصيات هذه الأفلام تم اقتباسها من الكوميكس الرسوم الهزلية، كما قام بعض رسامي الرسوم الهزلية بابتكار شخصيات جديدة. أحد هؤلاء
الرسام المتقاعد ماكس فلايشر الذي ابتكر شخصية بيتي بوب، والذي حول شخصية البحار باباي من رسوم هزلية إلى أحد أشهر الشخصيات الكرتونية على الإطلاق. وفي عام 1920 ابتكر أوتو ميزمر من استوديوهات بات سوليفان شخصية القط فيليكس، وتم توزيع أفلامها بشكل ضخم وجذبت الكثير من الجمهور. وكان فيليكس أول رسوم متحركة يتم توزيعها تجاريا. وفي ألمانيا أيضا ظهرت محاولة لصنع رسوم متحركة بواسطة والتر ريتمان، ولكن الرقابة النازية أوقفت التطور لهذا الفن بعد عام 1933. في لوس أنجلوس عام 1923 قام والت ديزني بفتح استوديو للرسوم المتحركة، وكان أول مشاريعه فيلم أليس's وندرلاند، أليس في بلاد العجائب، وسلسلة أفلام أليس كوميديز التي تتمحور حول فتاة حقيقية تتفاعل مع شخصيات رسوم متحركة. ولكن انطلاقة ديزني الحقيقية كانت بإنتاج أول فيلم كرتون يحتوي على صوت. ليؤسس بذلك لعصر جديد من الرسوم المتحركة. كان اسم هذا الفيلم ستيم بوت، وأنتج عام 1928، وهو الفيلم الثالث لشخصية ميكي ماوس الشهيرة. تأسست شركة وارنر براذرز، وتعاملت وارنر بذكاء مع منافستها والت ديزني، ففي الوقت الذي عرف فيه الجميع أن أفلام ديزني تخضع لتدقيق شديد من والت ديزني شخصيا في رسمها، أتاحت وارنر براذرز سقفا أكبر من الحرية لفريق الرسامين لديها في إبداع الشخصيات الكرتونية، وأخرجت للعالم سلسلة لوني تونز عام 1930. تم إنتاج أول فيلم رسوم متحركة ملون، وكان من إنتاج ديزني، وهو فيلم Flowers and Trees، أزهار وأشجار، والذي فاز بالأوسكار. ومن ثم أصبحت وفي وقت قصير صناعة الأفلام الملونة هي الأساس. أدرك والت ديزني أيضا أنه قد آن الأوان لفصل الرسم عن كتابة قصص الأفلام، للتركيز على القصة أكثر، وجعلها تحتوي على جرعة قيمة من المشاعر المختلفة، ولتصبح الشخصيات مركبة أكثر من الشخصيات القديمة. لذلك قام بفصل الرسامين عن الكتاب بإنشاء قسم خاص للقصة، ونجح في ذلك بإنتاج أول فيلم كرتون بشخصيات مركبة ومتطورة عمن سبقوه، وهو Three Little Pigs. وتميزت ديزني في هذه الفترة على أنها أقرب للأطفال بمضمونها الذي يداعبهم عن منافستها وارنر التي اكتسبت جانبا أكثر عنفا. استمر ديزني في تفرده بإنتاجه فيلم سنو وايت and the Seven Dwarfs، سنو وايت والأقزام السبعة، عام 1937، والذي يعتبر أول فيلم كرتون طويل باللغة الإنجليزية. وعلى الرغم من أن 7 أفلام طويلة من دول مختلفة قد سبقته، إلا أن فيلم سنو وايت تميز برسومات كرتونية يدوية على عكس الآخرين الذين استخدموا تقنيات أخرى. ومنذ نجاح سنو وايت بدأ ديزني في إنتاج الأفلام الطويلة، بينما قامت شركات أمريكية أخرى في هذه الفترة بإنتاج أفلام قصيرة. كان أشهرها مجموعة أفلام توم أند جيري التي أنتجتها شركة ميترو جولدوين مير عن طريق الثنائي ويليام هينا وجوزيف باربيرا، اللذين انفصلا عن الشركة لاحقا ليؤسسا شركتهما الخاصة هينا باربيرا عام 1957. قامت شركة هينا باربيرا بعد تأسيسها بعام واحد فقط عام 1958 بإطلاق أول مسلسل كرتون تلفزيوني بمدة نصف ساعة للحلقة. وفي عام 1960 أطلقت نفس الشركة مسلسل ذا فلينستونز الشهير، ليكون أول مسلسل كرتوني يعرض في وقت الذروة. ومنذ ذلك الوقت استطاع التلفزيون أن يجذب اهتمام الجمهور بعيدا عن الكرتون المعروض في صالات السينما. استمرت أفلام الرسوم المتحركة في التطور والازدهار وظهور شركات مختلفة ومتنوعة تتنافس فيما بينها في القصة والأسلوب والهدف على كسب رضا أكبر عدد من الجماهير.
وكما حدث في كل المجالات الأخرى، دخل الكمبيوتر صناعة الأفلام الكرتونية بأشكال عديدة، إما عن طريق الرسم اليدوي الرقمي مثل مسلسل ذا سيمبسونز الشهير الذي اعتمد في بدايته عام 1989 على الطريقة الكلاسيكية في صناعة الكرتون. الطريقة الثانية تعرف بطريقة CGI أو Computer Generated Imagery، التي تعتمد على إنشاء الشخصيات بشكل ثلاثي الأبعاد ومن ثم تحريكها. أنتجت استوديوهات شركة بيكسار أول فيلم كرتون طويل مصنوع بأكمله بالكمبيوتر، وهو توي ستوري حكاية لعبة عام 1995. أدى دخول الكمبيوتر في هذه الصناعة إلى تطوير مستمر وسريع في الأفكار والرسوم، وخفض تكاليف الإنتاج بشكل كبير، وجعل صناعة الرسوم المتحركة أمرا أسهل بكثير مما كان عليه في القرن الماضي.